زعزازن زخبرن سلامتنا يبصحكم كبرات تخاتلتي ميديا بتر حقي كما يتخونون كبرات سمعتنا نلمون كم تلمود وانا وزيناتاتنا باهم كنبلمينا نختكتاتلو عدمينا يو نشانالنا لايك شير سبسكرايب ام مغبراي زنقعم فلما جن كندي ارستاتوم بريزيدنت إسياس أفوركي ناب سعود عرب كجيش مخانو تقليصوم أبو أنبر حوحات دكتور دبرتسيان جبر ميكائيل أبز قرب أوانات ناب أسمرا خمز قشن مس إسياس أفوركي كم سراخبن تقليصوم نودباويت كتما عسب تفتراوي أفدرق بحر إثيوبيا قبلام مع كنات زنا إثيوبيا قليصن تقاومتي حيلتات إثيوبيام سودان إيرتران نمقلبات منقست أبي أحمد حبيرهم يسرحوا خمزة اللو تقليزوم إسياس أفوركي نا يوحنا ملقتي أم حلاليفوم أب إثيوبيا نهر واقاتاتي وسخ خمزة اللون أم من نبابرو حزب دما عبيد عاطفة إيرو خمزة اللو تحبيروم بوليس فدرال إثيوبيام عسر شوعات حدقنياتات زي حقاويان أساقاقرتي أب قيدي كم زأتوهم قليزهم ازي ميديا بترحق ايوم بريزيدنت إسياس أفوركي ناب سعود عرب كجيش مخانو تقليز اللهم عطوات حتي أبقى يحبحري دحرز جمر وحدش ناي معصاب سقومتي نتي أوشت حرموز أنا حوطري معازن كم زلوت تحبير اللهم بفلاي أبلع لمراخب سعود عرب زقبر وزلو تسابقو حدش بوليتيكاون وتهدراون معراف يخفت كم زلو تقليز اللهم بمسرات كاب سعود عرب زمص زلو مغلصتات اتي امصابو بام المندب زلو حدش ناي معصاب سقومتي ناي سعود عرب وتهدراون دبلوماساون يبرابرو خم زلون يحبرالهم ابزو بقيح بحريك عند مشارخ مخانن زتقس هاجرات سعود عرب قبصن ايرتران ابتناي بحر معصاب سقومتي اذن كحوسالو خم زخلاون تغليصلهم بتوساخون ابتقا باب المندب زل ايرترام ناي سعود عرب شجرات المفتاح تراخ تتصاوت كم تخلون ينقرالهم ناي سعود عرب غازيطاتات اب ناي سعود عرب ايرتران ركبات كله خمس خنم كم زغلاصاون تفليطلهم فلوت غازيطنيا وليد الحسن ون بزعبا مبصح إسياس أفوركي ناب سعود عرب اب ناي اكس غصاتو اسفير خمزلهم بتوساخي تحبيرلهم عطق وجل حوتي نا إيران برجد مخانو زتقسه وجنات سعود عرب تعطق حالي بمنجست إيران تعزيزو زكايد زلو ناي معصاب سقومتي مخانون يحبرالهم اب قيح بحري بباب المندب كسغراز فتنا كلت مراخب سعود عرب بسنكي خاب حوت زمصن ناي متنقاتا ملختي ناب دحري تمليسن كم زلوون منجتات كاب تخبابي حابيرم اللوم أبو أنبر حوحات دكتور دبرتسيان جبر ميكائيل أبز قرب أوانات نابس مراخم زقشة تقليصوم أتو جيتاچو ردا أبز قرب أوانات دكتور دبرتسيان جبر ميكائيل نابس مراغشو خمز نبر قليصولهم أما خاري قدامي منيستر إثيوبيا بقدات مبرق أفريقيا أتو جيتاچو ردام دكتور دبرتسيان جبر ميكائيل أبز قرب أوان مس إسياس أفوركي كم سراخبون حبير اللهم أتو جيتاچو ردام لمن وجهو أبزو صو مغلصي نزي سرعات إثيوبيا نحوار نمئلاي ناي قربا محازت اللونا خبل ترف مرف حوحات قليج أمزبالا خوينم بحادة سب بحادة مغزعتي تقرين كان زلقا حزب تقراي حجي تبارابر قجلة دحرات حج ملافن تأكيبو مع عمق كوردكا عاتيق إيزولو إذ قجلهم نزمنا استواهل العقمتات تقراي أنترطيسهم دربيهم عادو حزب تقراي كورين كوريت آسيروم بعم الجهران فخران قم بعد بروباغاندا شميمو وقنا بداسو عديمون حزب تقراي نام مغار ياخو ركوع كمحكاي بلم زور ورزلو حسوم يخبل قليص اللهم بواقع عشحات تنفاس عدا هاقرن كسرق تفرطيمو زحشكرن زبزن زلوم ناي دبرتسيان قجلهم تقراي ولاد مخان كقبر زهندر زلو إزبالو خوينم إذا قجلهم اتتمالي فدرال إثيوبيا خورنا يمتسالو خبل زبالو تقر بروباغاندا مدلاواتنا سلازودانا مثل فنتنا خوينا ناب دركخيت عديس أبا عمامنا خنجمرينا ناب زبل جهرة نطير اللوم زبالا خوينم تمنى ينبر يزنقع عكا خمز بحال كوين دا أنبر ازي
بتفناقلتي كنملس أقول شفان عمتات عد زلن قرى قجلم بزحانت مدار أطراي حلم ليتن قطرون 4 كيلو مخانو دقيمو أراغيس النخبل قليس اللهم إذا أجر زي بلو عالبو مريحنة حوحات محاجو تعطينا خبل مع صو مخفتي زي بتخ أخيباتاتو خجبر يسمع على زبالة خوينم اتوق كاب دقولون حاصرون نخبارر تمحازي ونزول شعبيا ناي زمن اني تي 54 تي 55 تانكتا تعتيقوم بأقروم زقوتو أرقاويان فحوخ زبالة سراو الشعبيا عقمو خمزي بلون قليس اللهم آتو جيتات جوردا ملوختو ناب هزت بغراي عبز قصر اللقوان ناي قدم قديفكا دكتور دبرتسيان جبرن كائل زحالة قنم زقبروخ نقرأكم سودما ناي موداتات ازاز إسياس خسمع كلمن دكتور دبرتسيان جبرن كائل إرترا 5 أتوي حابير اللهم كامون مأنتي عدم إسياس تباهيلو تقراي عودو خينات كتكون هزبنا خبرس حوحات وقن مجمار يدالا الله خبلون كسيس اللهم نودباويت كتما عسب تفطراوي أفدق بحري إثيوبيا خبل بلسقنا قليصوم مس قد أفدق بحري بستححازم إثيوبيا حيزاتو زلا مرقسي مس إرترا أب دبلوماسا وطري أتيوا أبزل أبز حجي أوان مسنا إرترا بحري بفلاي دما مس ودب عسب بستححازم تدقاقامي مقلسة تهبن نودب عسب دمانا إثيوبيا تفطراوي أفدق بحري بمبال زتفلالي سبسابات كتزرقح جمير اللام أبتي بمنقد علاويان منقساوين معكن زرقحاتو زل حديث أبسابات نودباويت كتما عسب تفتراوي أفدق بحر إثيوبيا إلى دحر مقلاص نعسب دمام قدم حجي كم أكال إثيوبيا زنبرت جيرا بمقلاص وين نتا ودباويت كتما بمسعنا أبز أوانزي أفدق بحر ختبل معالتاوي خبابي 5 مليون دولار تخسر مهلاويا قليس أزلام إذي إثيوبيا نعسب بزبل زملكات التقبر زلا ناي معكن الزينا قوسقوسات كأم بإنجليشن كوم دما حقراو قانقواتات بزركبهم بستفرالي قانقواتات بستسرح فيديوتاتن صحفاتنا بلايام اتهاجر ناي جغرافي اسرت خوينا كتقصل كم زي تقلن نودب عسب دما كم زسانو تغيرا تقلل زلام اذا خمزي لنكلو دما قدماي مندسر إثيوبيا أبي أحمد ابتهاجراوي مخكر زبلو اسات حدا ورح زقصل أستات 14 حسابات ساتفوا 5 استقلصم مخفتو على أسمعوا أبزنبر مقلسي نإثيوبيا أفدق بحر مسانا بسنكي سنفنانا ندخا من مبر إثيوبيا تقمي أب مخبار زعاقتا حايل زنبر يكونن بمبال نزهاب مقلسي بوغن إرترا زمت بحري ناب قول عصار في بزبلار استي تواهيب اللهم أبز قبر ملسي قجل بلسقنا كمقصلتا نايت مدنقار دراماتاتو مدحان ودكات انتو خونن بزبل زي كنتاوي تسفا قبائي مخكر إلو أبز ودبو نايزقنيات الزرامام هزبي إثيوبيا بسنفنا خائخا بحرسي إنكاز عينتو صرفي آزني بلو إلو الله مقلسي إرترام تقاومتي حالتات إثيوبيان سودان إرتران نمقلبات منقست أبي أحمد حابيروم يسرحو 5 لو تقليصون كيدان حوحات فانو أولام سودان إرتران منقست فدرال إثيوبيا يسقوا 5 لو تقليصون حلافة بيت صحفة حوحات ويزارو فتلة ورقة قبرز قابيهر أقديما أبزهابة مغلسي مسمح حازوت حالتات ناب عدي سابا ممراش كم زكال زحبرت كوينام عبيت حالتات متقاسا سيحيبو سقات فطيرو 5 لهم تحابير اللهم مسناي فانو أورومو وقنات تحبابير كام ناب منقست زركبو كبابي مزلع كم زكال زقلسات تابعات سلطان كلهم مشارختي تمساسا لسلق حيزم كم زلو مغلاس آون ينقار حوحات مسنا إرترا سراويتن سودانن حيلتاتون أب سممع بصحو 5 لو زحبرو منጭታት إثيوبيا كيدان نايتهم حيلتات نوتر إثيوبيا سماي بصحو 5 لو يقلص ناي تግራይ حيلتات منقسي إرترا كعتقم فانو منقد خمرحم ناي أوروما جنبار كا كقبلهم أبزبل أب مقلبات أبي أحمد استراتيجيكاوي سراح يسرحو 5 لو منጭታት يقلصم إذا خمزي لنكلم أب لعل حوحات سقوم تخوص سبصاويعيت يقرب كم زلهم تقليصهم أب تقراي سلطان حيزو 5 لو زنقرلو ودب حوحات كم قبر ملسي نايتي بزي حقا منقستي زعلولو أقاطامي أب لعل أون سقوم تخوص كم زقبام أب أديس هابا زركبو وقنات صاويعيت يقربو 5 لو تقليصهم أتي بناي منقستي فدرال إثيوبيام كم زقرب زنقر صاويعيت سلئي حوحات كاب زلو مراحت تግራይ ነበር ዝተበገሶ ምዃኑውን ዝሓበሩ ምንጭታት እቲ መግለጺ ንኩናት ዝቀስቀሱ ምዃኑውን ይገልጹ
ብኻልእ ዜና ድማ ኣብ ጎጃም ደጋዳሞትን ከባቢኡን ኣብ መንጎ መንግስቲ ኢትዮጵያን ዕጡቃት ሓይልታት ፋኖን ከቢድ ውግእ ይካየድ ከም ዘሎ ተገሊጹ። መንግስቲ ፈደራል ኢትዮጵያ ብመካናይዝድ ሰራዊት ብምእታው ኣብ ልዕሊ ፋኖ ከቢድ መጥቃዕቲ ከም ዝኸፈተን ዓወት ይረክብ ከም ዘሎ ቅድሚ ሕጂ ብፋኖ ተታሒዞም ዝፀንሑ ቦታታት የምልስ ከም ዘሎም ገሊጹሎም። ከምኡውን ብወገን ፋኖ ኣብ ዝካየድ ዘሎ ከቢድ ውግእ ዝኾነ ኪሳራ ከም ዘይበፅሖም ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ዕንወት የብፅሕ ከም ዘሎ ገሊጹሎም። እዚ ኣብ ጎጃም ዝካየድ ዘሎ ከቢድ ውግእ ብደብዳብ ድሮናታት ሓጊዙ ይካየድ ከም ዘሎን ዝተገልጸ ኮይኑ ኣብ ጎጃም ኣምሓራ ኩናት ድሕሪ ምብርዓኑ ኣብ ናይ ድሮን ደብዳባት ከም ዝተሰጋገረ ምንጭታት ከባቢ ይገልጹ። እቲ ብመንግስቲ ኢትዮጵያን ፋኖን ሓይልታት ዝካየድ ዘሎ ቀጻሊ ውግኣት ኣብቲ ከባቢ ብርቱዕ ርብርብ ምክያዱን እቲ ውግእ ናብ ካልእ ኣንፈት ከይከይድ ስጋት ፈጢሩ ከም ዘለውን ይግለጽ። ኢሳያስ አፈወርቂ ናይ ዮሃና መልእኽቲ ናብ ግብፂ ኣመሓላሊፉ። ኢሳያስ አፈወርቂ ብ24 ሓምለ 2026 ብምኽንያት ሃገራዊ በዓል ግብፂ ናሽናል ደይ ናብ ፕረዚደንት ግብፂ ዓብዱልፈታህ አልሲሲ እንኳዕ ኣብፀሓኩም ክብል መልእኽቲ ሰዲዱ። ኣብቲ ኣጋጣሚ ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ መልእኽቱ ኣብ ዞባዊ ጉዳያት ፀጥታ ምውሃድ ምስ ግብፂ ኣብ ዝተፈላለየ ዓውድታት ምትሕባርን ሃገራዊ ፕሮጀክትታትን ንምድልዳልን ዝምልከት ዝምድና ክልቴን ሃገራት ምድንፋዕ ዘለዎ ተወፋይነት ኣረጋጊጹሎም። ኣብ ኢትዮጵያ ናህሪ ዋጋታት ይውስኽ ከም ዘሎን ኣብ መነባብሮ ህዝቢ ድማ ዓብይ ጸቕጢ ፈጢሩ ከም ዘሎ ተገሊጹ። ኣብ ኢትዮጵያ ሓፈሻዊ ናህሪ ዋጋታት ብሓደ ሚእታዊ እኳ እንተወረደ ዋጋታት ምግቢ ግና ዛጊት ካብ ዓቕሚ ዜጋታት ንላዕሊ ኮይኑ ይቕፅል ምህላው ወግዓዊ ጸብጻብ የመልክት። እዚ ኣብ መንጎ ጸጥታዊ ዘይርግዓትን ሰፊሕ ቁጠባዊ ጽገናን ዝወፀ ጸብጻብ ምስቲ ብወገን ላዕለዎት ሰበስልጣን መንግስቲ ዝቐርብ ዘሎም ናይ ዕብየት ትረኻ ዝጻረር ስእሊ ከም ዘለዎ ተንተንቲ ይገልጹ። ኣገልግሎት ስታቲክስ ኢትዮጵያ ኣብ ዘውፅኦ ወርሓዊ መጽሔት ኣብ ዝሓለፈ ጥሪ 2026 ዓመታዊ ሓፈሻዊ ናህሪ ዋጋታት እታ ሃገር ናብ 13.4 ሚእታዊ ምውራዱ ኣፍሊጡሎም። ይኹን እምበር ካብ ወርሒ ናብ ወርሒ ክረአ እንከሎም እዚ መጠን ወሰኽ ዋጋታት ካብ ዝሓለፈ ሚያዝያ ዝነበረሉ 11.7 ሚእታዊ ክብ ዝበለ እዩ። ኣብ መዳይ ዓመታዊ ጸብጻብ እዚ መጠን ወሰኽ ዋጋታት ምስ ዝሓለፈ ዓመት ተመሳሳሊ ወርሒ ዝነበረ 14.4 ሚእታዊ ክነጻጸር እንከሎም መጠናዊ ምንካይ እኳ እንተረኣየ እቲ መነባብሮ ተራ ዜጋታት ዝረአ ዘሎ ናህሪ ዋጋታት መግቢ ግና ሕጂ እውን ንመነባብሮ ስድራ ቤታት ዓብይ ጸቕጢ ይፈጥር ከም ዘሎ ይግለጽ ኣሎ። እቲ ስታቲስቲካዊ ጸብጻብ ከም ዘመልከቶ ተን ዝሓለፋ 3 ዓመታት ብሰንኪቲ ኣብቲ ሃገር ዝነበረ ልዑል ናህሪ ዋጋታት ንስድራ ቤታት ዘይጥዕማ ከም ዝነበራ እቲ መግለፂ ወሲኹ ሓቢሩሎም። ፖሊስ ፈደራል ኢትዮጵያ 17 ሓደገኛታት ዘይሕጋውያን ኣሰጋገርቲ ኣብ ቀይዲ ከም ዘእተዎም ተገሊጹ። ፈደራል ፖሊስ ኢትዮጵያ ንሞት ልዕሊ 60 ስደተኛታትን ሓያሎ ደቂ ኣንስትዮ ብምዕማፅን ተሓተቲ ምዃኖም ዝጠርጠሮም 17 ሓደገኛታት ኣሰጋገርቲ ደቂ ሰባት ኣብ ቀይዲ ከም ዘእተወ ገሊጹሎም። እቶም ኣብ የመን ኣብ ልዕሊ ኢትዮጵያውያን ስደተኛታት ኣዝዩ ኢሰብኣዊ ተግባራት ከም ዝፈጸሙ ዝእመነሎም ጥርጡራት ካብ ግዳያት ልዕሊ 1 ሚልዮን ብር ከም ዝእክብውን ፖሊስ ብሰሉስ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ሓቢሩሎም። ብመሰረት መግለፂ እቲ ጉጅለም መሐመድ ጣህር ዓደን ወይ ወርዲ ብዝተባሃለ ሰብ እዩ ዝምራሕ። እቲ መራሒ ናይቲ ጉጅለ ሓዊሱ እቶም ጥርጡራት ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ዝኣተዉ 17 ሰባት ስእሎም እውን ወግዓዊ ገይሩሎም። እቶም ውልቀ ሰባት ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ዝኣተዉ ድሕሪ ጽዑቕ ክትትልን ምርመራን ሚኒስትር ፍትሒ ሃገራዊ ኣገልግሎት ስለያን ጸጥታን ከምኡውን ካልኦት ዝምልከቶም ኣካላት ከም ዝኾነ ተገሊጹሎም። መግለፂ ፖሊስ ፈደራል ኢትዮጵያ እቶም ውልቀ ሰባት መዓስን ኣበይን ከም ዝሰኣስሩ ኣየነፀረን ዘሎም። ክቡራት ሰማዕትና ዕለታዊ ዜና ዝመስል ነይሩ። ስለምክታልኩም ኣዝና ነመስግን። ላይክ፣ ሸር፣ ሳብስክራይብ ኣብ ምግባር ኣይትዘንግዑም። ድሓን ሕደሩ። ልዋም ለይቲ